أهلا وسهلا بكم في قناتي هانور آرت. النهاردة هنكمل الجزء التاني من عمل الشنطة. الخيط اللي هستعمله خيط الجلد الصناعي. الخيط ده عرضه بالظبط 2 سنتيمتر، ولما بيكون مبروم بيكون عرض الخيط نص 1 سنتيمتر. هسحب من الخيط نص 1 متر بالظبط وأدخله في الإبرة المعدن وأبدأ أشتغل. قبل ما أعمل الغرز أعرف يعني إيه ميل. الغرز هتكون بميل، يعني هتاخد الشكل ده. بدخل الإبرة في أول مربع فوق العلامة وأسحب الخيط، وبعد ما بسحب الخيط أبرمه وأثبت طرف الخيط بإيدي من الناحية التانية. أعد من أول مربع دخل فيه الخيط 1 2 3 4. هو ده الميل اللي هسحب فيه الخيط. المربع الرابع اللي هو المربع اللي بعد العلامة الخضراء بسحب الخيط وبعدين أبرمه بالشكل ده. أدخل الإبرة في المربع ده اللي هو تاني مربع من هنا وأسحب الخيط. أعد من أول مربع دخل فيه الخيط 1 2 3. المربع التالت هسحب الخيط بالشكل ده وأبرم الخيط. بميل من هنا في المربع ده هدخل الخيط. شايفين في نفس الميل اللي دخل فيه الخيط الأول. شايفين المربع اللي جنبيه على طول. هسحب الخيط وأعد من أول مربع دخل فيه الخيط 1 2 3 4 وأسحب الخيط. دي كده الغرزة الأساسية اللي هتكون معايا في كل الشنطة. هاجي عند المربع اللي فوق العلامة على طول بسحب الخيط وأعد من أول مربع دخل فيه الخيط. أعد كام مربع؟ أعد 4 مربعات من أول هنا 1 2 3 4 وأسحب الخيط. بعد ما سحبت الخيط وبرمت الخيط هاجي في المربع ده اللي هو المربع اللي فوق العلامة، تاني مربع فوق العلامة. بسحب الخيط وأعد 1 2 3 وأسحب الخيط مرة تانية وبكرر نفس الغرزة الأولى. بعد كده هاجي في المربع ده في نفس الميل اللي دخل فيه الخيط الأول وأسحب الخيط وأعد 1 2 3 4. الغرزة عبارة عن 3 خيوط، خيط مسحوب على 4، خيط على 3، وخيط على 4. هنا بكرر نفس الخطوات. بدخل الخيط في أول مربع فوق العلامة بعد 4 مربعات، بعدين بسحب الخيط وبكرر نفس الغرزة اللي عملتها أول مرة وتاني مرة. بسحب الخيط على 3، 1 2 3، وبعد ما بسحب الخيط أبرمه وأعمل بعد كده الخط التالت أو الخيط التالت. بسحب الخيط على 4 مربعات. بكرر الغرز بنفس الطريقة لغاية لما أوصل لنهاية الصف. ده هيكون شكل النمط. بعد ما انتهيت من الصف الأول من الغرز هبدأ أعمل الصف التاني من تحت الخيط. بدخل الإبرة بالشكل ده وأسحب الخيط، وخلي بالي هنا ما أقطعش البلاستيك. هسحبه بالراحة وأثبت طرف الخيط بإيدي وأعد من بداية دخول الخيط 1 2 3 4 وأسحب الخيط. يبقى ده الميل اللي أنا بشتغل بيه في الغرز كلها. هسحب الخيط في المربع الرابع وأبرم الخيط. بعد كده هدخل الإبرة في المربع اللي فوق الغرزة الأولى أو فوق الخط في المربع ده. مش هدخله تحت الخيط، لا هدخله في المربع ده. وبعدين بسحب الخيط، وبعد ما بسحب الخيط بعد من أول مربع سحبت فيه الخيط 1 2 3 واسحب الخيط مرة تانية. بعد ما سحبت الخيط وبرمته هدخل الإبرة في المربع اللي موجود تحت الخيط في المربع ده. شايفين من هنا بسحب الإبرة، وبعد ما بسحب الخيط أبرمه كويس
وبحتاج ابرمه من الناحية التانية الاول من ظهر البلاستيك. بعد كده بشد الخيط، بعد من اول مربع دخل فيه الخيط من اول هنا 1 2 3 4 واسحب الخيط. نفس الغرز اللي عملتها في الصف الاول، ولكن بتكون عكس الاتجاه، بتكون داخلة تحت غرز الصف الاول. وخلي بالي ان انا دايما ابرم الخيط في كل مرة. يبقى ده شكل الغرزة الاولى. هاجي عند الغرزة التانية في المربع ده تحت الخيط، هسحب الابرة من هنا واكرر نفس اللي عملته في الغرزة الاولى. اعد من اول مربع ادخل فيه الخيط 1 2 3 4 وبسحب الخيط. خلي بالي من الميل يكون ثابت معايا في الغرز كلها. بعد ما بسحب الخيط بدخل ابرة في المربع اللي فوق الغرزة الاولى في المربع ده، وبسحب الخيط وبعد من اول مربع سحبت فيه الخيط 1 2 3 وهكذا بكرر الغرز بنفس الطريقة. يبقى دلوقتي الصف التاني بيكون زي الصف الاول، ولكن بيكون عكس الاتجاه، وبتكون الغرز داخلة تحت الغرز الصف الاول. ده كده شكل الغرز في الصف التاني، وده هيكون شكل نمط الغرز لما بيكون عندي صفين من الغرز. هبدأ اشتغل في الصف التالت. هشتغل تحت الخيط، بس خلي بالي هنا ان الابرة داخلة فين، داخلة في المربع اللي بعد العلامة على طول. وبعد كده ابرم الخيط وادخل ابرة في المربع الموجود تحت الخيط. طبعا نفس العدد 4 مربعات، يبقى انا بسحب الخيط على 4 مربعات في كل مرة. هنزل هنا مربع 1 في المربع ده، هسحب الخيط واعد 1 2 3 واسحب الخيط من هنا. المرة دي انا ماشية يعني عكست اتجاه الابرة، بس هي نفس الغرز. هدخل ابرة في المربع ده يعني في تاني صف بعد العلامة، واسحب الخيط في المربع اللي موجود تحت الخيط. برضو سحبته على 4 مربعات، ما بقتش محتاجة ان انا اعد كل مرة 4 3. الغرز بقت واضحة وبقت اسهل من الاول. هعمل الغرزة التانية من اول هنا، بسحب الابرة نفس اللي عملته في الصف التاني وفي الصف الاول في الغرز، بكرر نفس الغرز. خلي بالي ان الغرز اللي في الصف التالت شبه الغرز اللي في الصف الاول. فبسحب الخيط وخلي بالي ان الخيط مبروم كويس واخد شكل جميل. وابدأ دلوقتي اكرر الغرزة التالتة بالشكل ده. هسحب الابرة تحت الخيط وهي بتكون على نفس شكل ونفس اتجاه الصف الاول. هعد هنا 1 2 3 4 المربع الرابع بسحب الخيط وبكرر الغرز بنفس الطريقة.
وده بيكون شكل نمط الغرز لما بيكون عندي 3 صفوف من الغرز، هتكون متداخلة بالشكل ده. هبدأ دلوقتي اشتغل في الصف الرابع، نفس اللي عملته في الصف التاني هعمله في الصف الرابع، هيكون متشابه مع الصف التاني في نفس اتجاه الغرز ونفس الشكل. بدخل إبرة تحت الخيط وأعد 4 مربعات وأسحب الخيط، بسحب الخيط على 4 وبعدين 3 وبعدين 4، وهكذا بكمل الغرز زي الصف التاني بالظبط. هكمل الغرز بنفس الطريقة، وده هيكون شكلها في النهاية، وهكمل لغاية لما اوصل للفتحات. بالنسبة لأطراف البلاستيك هسيبها في الآخر خالص، آخر خطوة هي هعملها غرز الموجودة على أطراف البلاستيك. بس دلوقتي أنا هعمل الغرز في الأماكن اللي فيها فتحة العروة، وهتخيل هنا بقى إن المربعات موجودة. يعني هنا المفروض أسحبه على 4 مربعات، فأنا عندي 3، فهعدي الخيط فوق البلاستيك بالشكل ده. وأتخيل برضو إن هنا عندي 3 مربعات، فعندي هنا كام؟ عندي 3، فخلاص طالما في 3 مربعات هكمل على 3 مربعات. فالجزء الخاص بالعراوي بكمل الغرز على قد ما هو موجود. والله عندي 3 هكمل، عندي 4 اوكي، ما عنديش خلاص هكمل على الموجود. لو فاضلت مربعين 2 في النهاية هكمل على مربعين، مش لازم اكمل على 4. بس قدر الامكان بحاول ان انا احافظ على ميل الخيط وبرم الخيط، وان هو ياخد شكل مظبوط، ما يكونش فيه اي مشكلة. والعروة في النهاية هتغطي على الجزء الخاص بأطراف البلاستيك من هنا، فما كنتش قلقانة منه. طبعا عشان اطمن فانا هفك المسامير واجرب العروة هيكون شكلها عامل ازاي لما تتركب. هل المفروض ان انا اغطي كل البلاستيك الموجود حواليها، ولا مش لازم، ولا العروة هتغطيه؟ هحط العروة دلوقتي وادخلها بالشكل ده، واخلي بالي من فتحة المسامير. فتحة المسامير هتكون من هنا ومن هنا. هدخلها بالشكل ده واشوف ايه اللي محتاج يتغطى من البلاستيك، وهل كده اللي اتقفلت الغرزة بشكل كويس ولا لا. طول ما انا بشتغل في الجزء الخاص بفتحة العروة هفضل اجرب كل مرة ادخلها واشوف هل المسامير داخلة جوه بشكل كويس، الشكل البلاستيك عامل ازاي. بختبر ده طول ما انا بشتغل، وبكمل الغرز زي ما هي بالظبط، زي ما كانت بالنمط. ومفيش مربعات كافية، هتخيل ان في مربعات كافية، فاخلي بالي ان انا بكمل بنفس النمط بنفس الترتيب، مفيش اختلاف، وعلى قد الموجود معايا من مربعات هكمل عليه.
بعد ما بينتهي الخيط بسحبه بالإبرة من الناحية التانية تحت الغرز. بعد كده ممكن أثبته بإبرة وخيط، خيط ملابس، وبثبتهم مع بعض. هكمل الصف الأخير من الغرز على قد ما موجود معايا من مربعات، فهتخيل ان المفروض ان في مربعات في الصف ده، فهكمل الغرز بنفس الترتيب لغاية لما انتهي. بكده يكون انتهى الجزء التاني. شكرا جدا على المشاهدة، تابعوني في الجزء التالت.